قارة أفريقيا محظوظة في أول نسخة من بطولة الدوري الأفريقي. سيكون النهائي بين أندية تلعب كرة قدم نظيفة بعيدة عن الرشاوي والشكاوي، بعدما تأهل كل من الوداد وصن داونز إلى النهائي على حساب الأهلي المصري والترجي التونسي. والبداية من رادس، تمكن الترجي التونسي من التأهل لمواجهة الأهلي المصري في لقاء الترتيب للفوز بكأس الشاي الأفريقية بعد خسارة التونسيين من الوداد بركلات ميسي. وشهدت المباراة تغييرا غير مجرى المجري، حيث أقحم مدرب الترجي الحارس الشاب ميش الخبير في التصدي لضربات الجزاء، ولكن بعد عودتها من الشباك. وصرح مدرب الترجي: وجود الفار أثر بشكل كبير على نفسية اللاعبين، كان يجب إطفاؤه. وفي مباراة قدم فيها الحكم أعظم أداء غش في التاريخ، متفوقا على أساطير الريال كالاهوس ومنزانو، حيث سجل هاتريك قرارات لصالح الأهلي ومنحهم ضربة جزاء ضيعها زميله علي مشلول، وحرم صن داونز من ضربة جزاء صحيحة وطرد غير مستحق للاعب صن داونز. الحكم فعل المستحيل ليتأهل الأهلي، لكن المستحيل لم يكن كافيا. وفي لقطة لن تراها إلا في الملاعب الأفريقية، الحكم أضاف لا شيء كوقت بدل ضائع. وفي قمة كأس ملك إسبانيا، وفي مباراة أخفاها جيش فرانكو عن متابعي كرة القدم، وذلك لكي لا يعترفوا بأفضلية ريال بيتيس، فاز المارد الأخضر على إحدى الفرق المغمورة ب 12 مقابل هدف وحيد سمح لهم العريق بتسجيله في مرماه، وذلك لكي لا يخرجوا بدون شرف من المباراة. وللأسف الشديد نادي هيرنان كورتيس لا يملكون شتيغن كي يتصدى لهم للهدف التاسع. وأخيرا وبعد طول انتظار استطعنا رؤية نتيجة أكبر من نتيجة بايرن ميونخ وبرشلونة، ونادي هيرنان ليس أول فريق يخسر ب 12 مقابل هدف يتيم.